الا جاتك شي نهار زعما معاكم تنتوما، الا جاتكم الضيقه وجاكم شي مشاكل وكتشوفوهم ما غيتحلوش، يعرف ان ربي غادي يفرج عليك بشي حاجة واعره، شي فرحه مزيونه، حتى تبقى تقول له داك الشيء. كنستف، ما عرفتش هاد story واش غندخل ولا لا، حتى ما كيعجبنيش نبان هيدا وما كيعجبنيش حيت كل واحد وكيفاش كيفهمها. دابا حنا كنرجعنا الا خصنا نعملو شي حاجة خصنا نعملوها على الناس، اما دابا انا احساسي كيقول لي خصك تدخل story يعرفوا الناس احساسك. انا ماشي سهلة عليا في الدار بوحدي، كل بلاصة كتفكرني في اي حاجة، قادرة ناكل ما قادرة نعمل والو، كنجمع غير باش نرتاح وصافي، كنجمع الدنيا وصافي. عرفتوا شحال انا كنتهرب من هاد ستوريات باش ما نبينلكمش الدمعة ديالي، حيت انا واحد الانسانة كنقول اللي فيهم كافيهم هاد الناس اللي كيتفرجوا، اللهم نعطيهم شي حاجة يستافدوا منها. مرة ينوضوا يعملوا حاجة، مرة يسافروا لشي بلاصة، كل مرة وشنو. بكي كنخلي انا ومخد كنشبع مخد هايدا وكنبقى نغاوت، كنبقى نغاوت الله اللي خلقني، كنبقى نقول انا ملي خاص على راسي وانا كنبكي وانا مدمرة وانا حالتي حاله، ولكن بزاف كنعمل اليوتيوب نعمل شي حاجة نتسناها كنجبر راسي مصوره في اليوتيوب، كنعمل الانستغرام كنجبر كلشي كيهضر في الدار. انا اي بلاصة كتفكرني في اي حاجة عمل لها مزيونه، صعيب بزاف بزاف. حتى انا عندي عائلتي، حتى انا عندي خوتي، حتى انا عندي خاي كيشوفني وانا ما يبغيش يشوفني في هذه الحالة، ومسكين هو déjà sensible وشايفني شحال تعذبت في حياتي وكنقاوم. عندي بنتي الله يخليها لي يا ربي، لاي واحد كيبغي يدقني منها هي بالضبط. عندي واحد expérience دازت في حياتي، اي واحد كيطلق في هاد الحياة الا ما يكونش يطلق اصلا حتى هي كيتكيو عليها فيها، حيت الانسانة اللي مطلقه صافي كيخرجوا عليها اي حاجة ومن حق الناس يتيقوا، فهمتوا؟ donc دابا كنعاود نفس الحاجة.